بالجامعة في نوع بنات أول ما يشوفوني لازم يسلموا ويضحكوا ويعملوا حالهم ألطف مخلوقات الأرض، يعني سلام وابتسامة وكلمة نورتينا كأني داخلة على مهرجان. بس الغريب أول ما أروح بيقلبوا من مسلسلات تركية لملف تحقيق رسمي. شوفوا مين صاحبتها، ما شفتوا كيف بتحكي؟ يي شفتوا شو عاملة بحياتها؟ يعني مرة دخلوني server علشان نلعب مع بعض ونحكي مع بعض بنفس الوقفة اللي احنا واقفين فيها، قلت تمام يلا ننبسط شوي ونلعب ليش لا. المشكلة اني رجعت المسا بفتح ال PC عشان نلعب لقيت حالي مطرودة. انا اصلا ما طلبت اني ادخل ال voice، انتوا دخلتوني عشان نلعب، بس الحركة كتير عيب. يعني مو بس طردوني، عملوها على الساكت. هون فهمت انه في ناس بتعاملك بلطافة مش لانهم بحبوك، لانهم حابين يعرفوا كل شي عنك. نصيحتي خليكي مؤدبة مع الكل، بس اوعك تفتحي قلبك للي بيبتسم لك زيادة، لانه مو كل ابتسامة صافية، في ابتسامات فيها نية خبيثة أكثر من الغيرة نفسها. لا تنسوا ال like وال follow.